الفيلر الروسي الحاجة اللي تعجبك فيه ما يذوبش كامل، كي نبغي نبدله لازم يثقبولي ويخرجوه باش نعاود نعمر واحد جديد. اما الفيلر تاع البلاد كي تحطيه يذوب، وكي يذوب يرهلك الشفاه ولازم تزيدي تعمري، هو يذوب وانتي تعمري. اما الروسي داير كيما هكا فيه واحد النسبة ماشي سيليكون، mais كي نبغي نبدله دروك ولا نبغي نعاود نقلع نبغي نعمر لازم نقلع القديم باش نعمر الجديد. شوفي اختي عامين و je pense نعاود غير الشفه الفوقانيه، خلي ندير 3 سنين بيه، نروح نذوب هذا ونعاود نعمر. mais الشفه التحتانيه صاي ما نزيدش نعمر فيها، راهي لاباس، خليه يقعد 5 سنين ولا 6 سنين باش نبدله. ديري لا حبيتي ديري الروسي، الفيلر الروسي راه top one عندنا هنا في اوروبا، top one هو الغالي وهو المليح، كيما ديريه كيما يبقى.